La famille, bien, on se retrouve pour l'épisode 2 de la série, la nouvelle série Ramadan. Dites-les-comme un jeu concours sur Instagram, donc abonnez-vous à Instagram parce qu'on va dire qu'on nous des giveaway, giveaway, mes protéines Maroc, les compléments alimentaires, giveaway de Lions et giveaway de Nike, et ensuite, nous allons essayer de faire غادي نعاود نرجع. Et اليوم غادي ندير دابا تيراج سور درت معكم نهار السبت مع 12 دونك اليوم السبت مع 12 وغادي نديرو تيراج سور ديال جيف واي مي بروتين ماروك اللي عطيتكم ان باك ان سبيسيال باك اونتي كاتابوليزم باش تحافظ على لا ماس مسكولار ديالك. هاد لو باك هذا شنو فيه لا كازين فيه البي سي ا وفيه التيكر ما عليناش. دونك دابا إلي 56 باقا لي واحد 4 دقائق. جو فو ريميرسي وصلنا ل 2100 كومونتير شحال بحال هكا 2100 كومونتير في هاد الجيفواي هذا. اول حاجه غنديرها بعدا غادي نشارجي تو لي كومونتير باش ملي نبقى نهبط ماشي نطيح في لي كومونتير اللي تبلوكاو وهذوك اللي تحت ما نلقاهمش. ديك الساعه غادي نختار ان شيفر او هازار وغنبقى نحسب وانا تنهبط. اون فوا نوصل داك لو شيفر غنوقف وديك الساعه غادي نعزل لا بيرسون. وتنشكركم باسكو مين دو ريان جو مي اتوندي با. البنات شاركوا بزاف en même temps اكثر من عندي 36% ديال لي زابوني بنات مي كوميم تا هما شاركوا بور لا كازين دي بيسا صافي بليزير. جي ندير لكم الطابلون تاعو. الوغ غادي نختاروا ان شيفر او هازار ناخذوا رقم 7 داكور. دونك دابا اش غادي نديرو جو في ديفيلي ليسباس كومونتير وغادي نبقى نحسب حتى ل 7 ونشوفوا شكون غادي تجي. فوالا فوكس. دابا مشينا 1 2 3 4 5 6 7 جات في معاد بلاتي فوكس معاد ميك. دونك دابا ملي جات في معاد شنو بقى لينا غادي نديرو غادي نتشيكيو فيت في غادي نشوفوا واش بعدا معاد الى ريسبكتي لي كونديسيون يعني واش لايكا لو بوست واش تابونا ليا واش مابوني لمي بروتين nutrition. A few moments later. راك تابونيتي ليا تابونيتي مي بروتين اي سورتو لايكيتي البوست. دونك فوالا تو لو غران غانون ديال هاد لو جيفواي هذا ومازال غادي يجيكم بزاف ديال الجيفواي. دونك دابا غادي نزيد نانونسي لكم باسكو بدا كيصوني لي ميشاج بنادم كيتسنى باغي يعرف شكون يربح. دابا اون فوا كو درنا التيراج او سور قبل ما نخرج شنو غادي ندير محل المعده مازال خويا فيكو غادي نخرج شمال ما غاديش نعاود نرجع للدار. دونك اش غادي نديرو غادي نتعبرو. الو دونك لا فيديو اللي قبل كنا ا 105 كيلو فاصله 4 نشوفوا هاد الساعه هادي اوني ا 105 كيلو فاصله 4 توجور بارفي. دونك فوالا الماتيان مازالين فيه الحمد لله. هادو لوبجيكتيف ديالنا. دونك دابا اللي عنده شي حاجه ما يقدرها يخرج يقدر. واه دابا واحد الساعه بدينا ولينا شاكين شويه واش كوبي ناضيه ديك الساعه نمشيو نشوفو لو بالون ديال الجيفواي دات معايا اليوم مع 5 بقيتي اجي جبال لك الا صلعت تجي معايا. انا كيقول لي واحد راسي عوج بوقل ما تجيش مع الصراحه. الا عرفتي انت عرفتي كي تجيك دابا عندي كومباك عرفتي دابا عرفتي خاصك دير داك الشعر دابا خاصك تهبطو مزيان دو شوف جاكو تبدا تجمعو من اللور. لا شنو نجمعو من اللور ودير شي تاتواج في داك البيسبس واحد ضربوا لهم تصليعه. تصليعه دابا ضربوا حتى عارف دابا داخل الصيف وكيوصل ماشي مشكل. ضربوا لا بوازير صافي ماشي مشكل. يلا نمشيو تخرج من الدار ولا ما تخرجش؟ مون باليكو يعني. او جابوا السلعه جديده. عطيك شي حاجه بوغ لا بري لا المانتيان ديالك. ها كازين بالساعه سي لا باز. عند ما تمشي عند مي بروتين شي ساعد نتريزون نشوف واش كاين. شوف لي جوي تاعك وصلت لك ميساج قلت لك واش وصلتي ما جاوبتيش. سبيرز صافا كيف بخير على راسك الله يبارك فيك مالك خليتيني زعما نطيح على شي حاجه. صافا كلشي مزيان الحمد لله. معاد ديزولي تعطلت عليك. لا ماشي مشكل. صيفط لك ميساج باش نعرف واش كاين. بقيت نتسنى ياك ماشي مشكل. ما كاينش ساعد لا خلى لك اللعيبات. طيب انت غتاخذ شي حاجه انت غتماصل ليا. دونك اش كاين تما كازين شوف عندك مع مونغ اورانج. ها شوف عاد كاين لي زارون. كازين يس السوق ديالاش
de mentir. لا انت شوف لي زافومان تجيني زوينه خذ شوكولا شكرا. اي حاجه واحده اخرى خاصك اوبليجي خاصك تلبسها اوبليجي عندي جي ديجا لا ميزون مش كومبليش. ياك حتى بزاف بزاف ولاو كيعيقوا دابا شي حتى اللي كيسعى عليك عرفتي اش قالت لك وحده قالت لك المهم باش يعطاها عرفتي اش قالت لك عافاك زيدني بغيت ندير ماساج Au revoir. شو هشام؟ الواحد كيدوز الوقت كوم يبو جو لي فيزي ديجا. واه تبارك الله خويا انا مازال putain la vie اللي عندنا صاحبي شوف اولي دو بروفيتي با فيت تعطيها الوقت ما دونك سي جوست فوق لاصال فوق لاصال فين دياب غناخذ مون بتي تشيكر كوم دابيتود كوم في الفطور ان بتي شيكر دو واي واحد 30 غرام دو واي افيك سا غادي ناخذ كرياتين علاش باش نخلي لي مسكل عميقين اي افيك سا اون بتيت بانان كوم سورس دو غلوسيد تقدر الواحد ياخذ تما يقدر ياخذ بانان ويقدر ياخذ حاجه اخرى نعطي لكم في نوتر ايبيزود ما نعطيكمش لي زاستيس كاملين سوا تعطي شويه خبز دونك فوالا هذا سي لو فطور اللي غادي ناخذ دابا عندك ساعه نمشيو للاصال بيتا عندي بخاوي تاع الصفات حتى واحد شحال الساعه الي بلاتي شحال عندك بلاتي هبط شويه 19h49 8 قل قسمين دونك غنهبطوا لاصال ما حتى مازال ما كاين فيها حتى واحد وندابو لا بتي سيونس باش نمشيو سور اون سيونس ديالاش باك ابخي سكو تشوف. لا شدنا لا سيونس درنا لي باك لا سيونس وي قاعد الماء كبيره بعدا وما تكونش سيدي عليه الوغ اون انترا ترينينغ غادي ناخذوا الماء تندير فيه اونتي كاتابوليك BCA اوبليجي الواحد ياخذ لي BCA ديالو دوك 10 غرام بوندون لونترينمون اون سي اونفان ديسيدي دونك غادي نمشيو على اون سيونس ديال الكتاف اي دونك غادي نمشيو على اون سيونس ديال الكتاف اي فيو كو الكتاف مولف تندير فيهم 6 ليكزارسيس فهمنا غادي ندير غير 3 غادي نزيدو معاهم اون بلوس دو سا لي مولي دونك غادي تكون بشي سيونس كيف لكم فهمنا تنفوتش انا نص ساعه علاش وتنخدم خفيف علاش باش ما نخويش الميوسكل ديالي من الماء الميوسكل ملي تعطيه الثقل تتخويه من الماء دونك دوكو اون فوا غادي سالي رمضان غادي تبان راسك بانك تفشيتي وهاد الفشوش هذا اون فادير كوم اون فادير لي شوز كوم سا هاد الفشوش هذا اللي غادي يبان سي با الميوسكل اللي مشى غادي يكون مشى واحد الشيء الميوسكل ولكن اكثريه الماء دونك بور ايفيتي هذا المشكل باش في الاخر رمضان يقولوا لي حكا بنجي طيحتي لا ماس غادي نخدم خفيف غادي نخدم دي شارج خفاف اي دي سيري كورت 3 سيري 12 ريبيتيسيون مشينا ولا مازال؟ اون بليس عتما جبنا الجبال دونك غادي نديرو موسيقى وغنمشيو نتمسكو دير لنا شي موسيقى ديك الغاب فرونسي ديالك انت ديال جول ودار ها هو كلشي حاضر يلا دونك غادي نبداو بور البروميي اكزارسيس ديفلوبي ميليتير باش تخدم قدام الكتاف دونك الموفمون اللي غادي نديرو غادي نمشيو ديجا سور 3 سيري هادي سي ما دوزيام كيشتو لا شارج خفيفه جون عين فوت انا تقلب باش ندخل في رمضان سي المانتيان دونك البوا بشويه عليا لي كود تنزلهم 90 دوغري ما تنزلهمش هكا سا سير ستريكتومون ريان تو فا جوست نيكي لي زيبول ديالك خليهم à 90 وطلع فوالا دونك انا غنمشي سور 12 ريبيتيسيون 9 10 11 et 12 voilà élévation latérale باش نخليو هاد المره الجناب ديال لي زيبول on part toujours sur 3 séries et كيف تشوف لابولي انا تكي كاريمون طلوع سي مزيان بور ايزولي الجناب ديال لي زيبول بوحدهم بلا ما تنشف دابا ولا بشي ميم با بترابيز افوق اكسير ديالك اي دوز شوف جافا troisième exercice, donc je traite mon arrière de les épaules, on se prépare là, les coudes 90, l'épaule carte, tu vas juste bouger les épaules, 90, là, les poignets diamants, les poignets diamants droit, je monte la page mes articulations, et 12 répétitions de 4, 5, contrôle de bras, 6, 7, 8, 11 وما يطلع ما عمرك ما طونجي يديك جامي عارف هذيك لي زارتيكولاسيون ديما خلي ان ليجي بيان 12 دونك بالنسبه لو طون دو ريكوبيراسيون هذه سي لا ديرنيير سيري طون دو ريكوبيراسيون ديما خذوا واحد 1 minute 30 فهمتني خارج رمضان خذوا 45 سكوند
Donc ça, il y a la séance des épaules. D'abord, on va les mollets. Mollets fait 3 exercices. Mais on va seulement 2 exercices. Ça va les épaules, je suis là. Si tu veux me dire. Ok, donc ça marche. On va les mollets. I never take doubt as a lesson. I never second guess it. Take negativity and reject it. I got my mind blind to rejection, so I'll be just fine. Don't be wasting any time with discretion. I run this campaign like I'm running an election. I pop this champagne like we're not in a recession. I feel no damn pain. Ibuprofen is a blessing. Feel it pumping through my veins. Got me feeling like I'm flexing, yeah. I'm in motion, I'm obsessive like the ocean, I'm relentless. No promotion, still progressing, overdosing on these lessons. And these words my only weapon, cut you deep, oh yeah, I threaten. Feel the heat and all the tension, need relief from this whole session. But I keep myself progressing, cause I creep around suppressants. I don't sleep enough, you guessed it, every second is a blessing. Got no time to be depressed, on this grind you always stress. So I work harder than the rest, that always said to do my best. Donc, petite séance épaule, petite séance mollet. Et là, j'ai acheté le plus important, ma oui, je n'ai pas la masse, ma oui, le maintien. Ça va, Bachar, bien, ça va, tranquille. Enfin, enfin, donc le repas. Rose, كيف ديما la base, الدجاج, salade marocaine وشوية ديال l'avocat sauce de fat وغادي ندوز باللي بيساع. Donc c'est le premier repas اللي غادي ناخذو مع الجوايه تسعود. دونك تسعود عند غادي نفطر ديال بصح من هنا واحد ساعتين. بعد ما دوشنا توضينا وصلينا دونك الواحد يقدر يعطيك الدوزيام روبا. الدوزيام روبا غادي يكون عندي انا اباز دو كوا. كل مره غنبدل، مره روبا سوليد، مره ناخذ دي بروتيين، مره ناخذ دي باغ بروتيني. دونك باغ بروتيني بي اتش دي مزيانه فيها ان بو موان دو 200 كالوري، 20 grammes de protéines, on sait pas facile 9 grammes de sucre, c'est rien, c'est pas bon. Avec ça, radine 12, avec un thé vert caféine, c'est un brûleur de graisse naturel et un super antioxydant. Donc ça, c'est mon deuxième repas. كيف عارف حنا في رمضان عندنا واحد لا فونيتر ديال 8 سوايع ماكسيموم باش تقدر تاكل فيها. دونك في 8 سوايع شفت نحاول ندير انا تنحاول نفرق هاد 8 سوايع كل ساعتين ناخذ ان روبا. وداك لو روبا ما تنكترش فيه، علاش الا كثرت فيه غادي نتكهم غنعمر ليستوما ديالي وما نقدرش ناكل. دونك تناخذ لي كونتيتي صغار اي ماكسيموم اللي تنوصل ليه هو 2500 كالوري. ها علاش نقول لكم بان لا بريز دو ماس رمضان امبوسيبل. انا في لو روبا ديالي غادي ناخذ بطاطا حلوه سورس دو كارب تقدر تعوضها صور البطاطا صور لي بات. دونك انا اليوم غناخذ بطاطا حلوه، غناخذ معاها شويه ديال اللوبيا، غناخذ معاها الدجاج كوم سورس دو بروتين. بالنسبه لي بتي فيتامين بيان سور غادي ناخذ واحد 2 كيوي كوم سورس دو فيتامين. اوكي دونك لو ريبا ديال السحور 3 الصباح دابا. دونك شغال ناخذ ان شيكور دو كازين. كيف عارفين كازين بروتين تتهضم ثقيله، مع هادشي غادي نزيد فيه الشوفان سورس دو كاربس. مزيان تاخذوا الشوفان tout simplement باش تعمر المعده ديالك. مع هادشي تقدر تعاود تزيد اون اوتر سورس دو كاربس اللي هي البنان. افيك صح ندير كازين تنخلط فيها الشوفان كلشي في الشيكور تنشرب تنزيد مع لابانان. كل مره تنبدل لي روبا باش هادشي ما يطلعش ليا في راسي. لا بتيت استوس ديالي كاس الماء واش تندير فيه واحد شويه ديال الملحه. لو سيل دو مير ماشي سيل دو طابل داكور، تنعاود ناكد عليها. هاد لو سيل دو مير خذ واحد شويه ديالو في كاس الماء غادي يخلي الموسك ديالك يبقى عامر نهار كامل بداك شويه د الماء اللي انت تشرب بوندون ديك 8 سوايع. كيف عارف الواحد كيكون ديزيدراتي بوندون دان، من تكون ديزيدراتي الموسك ديالك حتى هو كيضيع منو الماء، ملي كيضيع منو الماء تتفش. دونك باش تخلي داك شويه ديال الماء في الموسك واحد شويه ديال لو سيل دو مير في كاس ديال الماء وشربوا في السحور ديالك. اون يلاه في لو 5e جور ولا 6e جور ديال رمضان اي تحس ديجا بالعيا. مي اوروزمون كو دات لا بريباراسيون ديالي مي ماشي مشكل. حنا اون سومي على بلاص ديال الناس مساكن اللي ما عندهمش اللي هما كيبقاو الجوع العام كامل، حنا تنديروها بوندون شهر. دونك بوندون شهر الواحد يصبر يا اوكان سوسي. كيف قلت لكم في لا فيديو اللي قبل الفورما ما تنقلبوش عليها في رمضان. رمضان سي شهر صلاه في العباده. منين يخرج رمضان ديك الساعات تفرق عليا. ايه اللي خاصكم تعرفوا اللي غنعيا ما نقول لكم علاش غير باش ما يطيحش لكم المورال، سي كو في رمضان بلاتي الفوكس مزيان. فوالا في رمضان سي شهر سي بوندون لو جون الواحد كيكون صايم كو لو كور ديالو يسكريت لا جي اش تطلع في الجسم ديالك بوندون دان اللي انت تكون صايم. هادشي غادي نحطو انا غنشرح لكم هادشي بيان كوم يلفو في ان بروشين ايبيزود ان شاء الله. ما نطولش عليكم دابا، ما تنبغيش لي فيديو يطولوا عليكم بزاف سينو غادي تملوا. دونك كيف ديما قلت لكم بغيتو لي زارتيكل لاينز اتليتيكس ولا نوفيل كوليكسيون خرجات غنخلي لكم لو لين ديال لو سيت هنا لتحت. بغيتي ناقص 10% موان 10% دو ريدكسيون. دخل الكود ديالي بنجيتيس. الا عجبتك لا فيديو استفدتي منها بارطاجي باش كلشي يستافد، باسكو حنا كاملين هنا باش نوصلوا لوبجيكتيف ديالنا. ولوبجيكتيف ديالي باردون هو توصل لوبجيكتيف ديالك. الا عجبتك عاوتاني ان بتي بوس بلو صافي
toujours plaisir. Et d'ici là, dès là, les façons de dérouler, je vous dis à très bientôt, Inch'Allah, pour un nouvel épisode.